نشرح لكم لي زوبسيون. اول نقطه مهمه هي هذه لي زوبسيون تعتبر ما بين التقنيات اللي تستعملوها الشركات الكبرى باش يحدوا من الريسك دو شونج. يعني فاش لي دوفيز تيطلعوا هما تيكريو ليهم سوا دي بيرت سوا دي غان، ما علينا. هما تيحاولوا انهم يليميتيو هاد لو ريسك كامل، برينسيبالمون لو ريسك دو ترانزاكسيون. بحال هاد لو ريسك دو ترانزاكسيون بحال لي زاشا et les ventes libérées en devises, les opérations d'investissement à l'étranger et les opérations financières soit emprunt ou la prêt à l'international. Comme je l'ai dit, les options sont l'une parmi les techniques de couverture externe limitant le risque de change. Une option. Une option est un titre qui donne à son détenteur le droit et non pas l'obligation d'acheter ou vendre un titre à un prix prédéterminé à l'avance. يعني تنحدد انا وهذاك السيد اللي غيبيع ليا ولا غادي نشري من عنده واحد البري X سميتو le prix d'exercice ou le strike pendant une certaine période période de temps en moyennant une prime. مثلا تندير انا وياه ان كونطرا، تنقول ليه ما غادي نشري من عندك حتى après 3 mois. غنشري من عندك واحد الدار غتبيع عليا بثمن طن تنفيكسيو au moment de l'écriture au moment du contrat، يعني فاش تنكتبوا الكونطرا دوبسيون تاعنا. ونقدر نيكزيرسي هذاك الكونطرا ونقدر ما نيكزيرسيش. ديك الساعه سا ديبون دو مارشي. الا كان لو مارشي طالع وانا باغي نشري راه جو في اكزيرسي مون اوبسيون، سينو كان مارشي طيح راه ما غاديش نشري انا بثمن غالي. هادشي اللي تنقول غيبان لكم وغيكون بلو كلير دون ان اكزومبل اللي غادي نشوفو دابا شويه. خاصكم تعرفوا انه عندنا دو تيب دوبسيون. عندنا لي زوبسيون امريكان et les dites américaines si elle peut être levée ou bien exercée durant une période اللي سميتها période d'exercice. هاد لي زوبسيون امريكان دايرين بحال الفيوتشرز، عندهم اوبجيكتيف دو سبيكولاسيون، يعني نقدر نيكزيرسيها في اي وقت. ما نبقاش انا نتسنى حتى ليشيونس بحال كيما قبيله فيكسينا واحد ليشيونس دو 3 موا، نبقى نتسنى انا 3 موا عاد باش ندير ليكزيرسيس دو مون كونطرا. نقدر نيكزيرسي في اي وقت في هذيك 3 شهور اللي محدده انا والسيد. العكس لي زوبسيون اوروبيان عندهم ان اوبجيكتيف دو كوفرتور، دايرين بحال لو فورورد. Elle est dite européenne si elle ne peut pas être levée ou bien exercée qu'à une date précise. يعني في les options européennes خاصني نتسنى l'échéance اللي فيكسيت مع السيد vendeur acheteur selon la position ياك عاد باش نيكزيرسيها. عندنا 4 استراتيجي دوبسيون. اليوم غادي نتعرفوا على اول استراتيجي اللي هي achat d'un option call. الكول هو option d'achat هو l'achat. Un contrat d'option d'achat call est un contrat qui donne le droit non pas l'obligation d'acheter le sous-jacent. Le sous-jacent هو علاش تيدور الكونطرا. مثلا غادي نشري ارض، غادي نشري فواتور، لو بترول، لي دوفيز. ديجا كنت شرحت لكم شنو هو لو سوجاسون. اللي بغى يعرف شنو هو لو سوجاسون يمشي يشوف لا فيديو اللي درت على لي برودوي ديريفي. À un cours précis, à une date future connue à l'avance en contrepartie du paiement d'une prime. غنمشيو دابا ندوزو ليكزامبل اللي وشت لكم. ها هو كما تشوفوا قسمتو في بنت ماشي مشكل. عندي انا غادي نشري واحد. قبل من هذا انا نعطيكم ان اكزامبل. مثلا مسيو اكس باغي يبيع واحد الارض تاعو ياك، انا باغي يبيعها ب100,000. انا باغي نشري هذيك الارض تاعو ولكن ماشي دابا، عارفها دابا تتسوى 100,000 ولكن عارف لو مارشي اي بورتور وغادي تسوى هذيك الارض من هنا ل 6 شهور غتسوى ليا 200,000. انا دونك عندي اون استراتيجي اوسيير. اش غادي غنمشي عند هذاك لو مسيو اكس غنقول ليه غدير ليا الغزاف تخلي ليا الارض تاعك ولكن ما غنشريهاش دابا، غنشريها من هنا 6 شهور بلو بري تاع اللي داير تاعي اللي هو 100,000 ريال. 100,000 درهم. الريال ديما زايده عندي مالين. ولكن اون كونتربارتي غادي نعطيك اون بريم دو 5% اللي غتعطينا هنايا 5000 درهم.
هو غادي اكسبتي اون سو بازون سور كوا. شناهي اللوجيك تاع هذاك لو فوندور؟ هذاك لو فوندور غتكون عنده اون استراتيجي بيسيال. اش غايقول؟ غايقول من هنا ل 6 شهور السوق يقدر يطيح، تقدر الارض تاعي تولي جايبه لي انا غير 50,000، اذا غادي نبيع لهاد السيد من هنا 6 شهور بالثمن تاع 100,000 وغادي نربح معاه هذيك لا بريم تاع 5000 درهم. واضح ياك؟ نفس الشيء تنطبقوه في لي تيتر. مثلا عندي هنايا واحد الاكسيون بري ديكزارسيس تاعو 14، لا بريم جوج. عندي دو سيناريو، غنشوف لو سيناريو الاول يعني ايشيونس على مثلا على 3 موا، لو بري على ايشيونس ا 3 موا غيكون هو 20. انا غادي نشري هاد التيتر، غادي نشريه ب 14. هاو بري ديكزارسيس تاعي كما تتشوف. غادي نعطي اون بريم، جو في ديبورسي 2. هاهي رجعت من عندي جوج. اذا انا شحال خسرت البري ديكزارسيس زائد لا بريم اللي هي 14 زائد جوج هي 16. هاد 16 تتمثل سو دو رونطابيليتي تاعي. ابارتيغ من هاد سو دو رونطابيليتي جو في رياليزي دي غان إليميتي. فيما الكور غوكونطون يعني المارشي غادي يفوت لي هاديك 16، جو في رياليزي دو غان. تحت من هاد 16 راني غير في البيرت، غادي في الخسران حمادي. او كونطخيغ الى هاد السيد اللي غادي يبيع ليا طول ما البري تاع لو مارشي اقل من 16 هو رابح معايا لا بريم اللي هي عباره عن جوج في المثال تاعنا كما تتشوف. اون فوا بالنسبه ليه غادي نديباسي هذيك 16 هو غادي يبدا يخسر. حقاش مثلا هاد لو تيتر تاعو نشوفو بدينا قلنا نمشيو بالاستراتيجي الاولى ياك، استراتيجي اوسيير. قلنا على شيونس 3 موا غيكون عندي لو بري 20 غتكون هنا من هاد الجهه، حقاش سو دو رونطابيليتي هو هذا. دونك انا رابح ولا خاسر؟ انا اوطون كاشتور رابح، ولكن لو فوندور غيصدق بيع ليا شي حاجه تتسوى اللي في المارشي تتسوى 20 هو باع ليا ب 14، اذا خاسر. لو دوزيام سيناريو هو ان في البري على شيونس لو تيتر تيسوى ليا 10 يعني طاح، انا خاسر، انا تحت 16 خاسر، يعني خسرت لا بريم تاعي. يعني ما غاديش ندير ما غاديش نلوفي لوبسيون تاعي، ما غاديش ندير ليكزارسيس تاعها وغادي نابوندونيها. او كونطخيغ لو فوندور هو اللي رابح هنايا، رابح معايا لا بريم. عندي دو زافونتاج تاع لاشا دان اوبسيون كول، هو انه عندي ديغا إليميتي و ا لافونس تندير لا ليميت تاع البيرت تاعي. في هذه الحاله هي جوج. عندي واحد لانكونفينيون هو بارابور ا لو طون. السيناريو اللي انا داير في بالي هو استراتيجي اوسيير، الا ما تحققش فيه واحد لو طون اللي محدد تاع هذيك لوبسيون راه غادي نخسر. هادشي اللي كاين بالنسبه لاشا دان كول. سينو غادي نشوفوا لاشا دان بوش في نوتر فيديو. اللي ما فهمش شي حاجه ولا خاصو دي زيكزارسيس ولا دي زيكزامبل سواء يقدر يسولني يخلي دي كومونتير، سينو يسولني في فيسبوك. الاغلبيه تاع الناس تتواصل معايا في فيسبوك، ومرحبا بكم معايا مره اخرى.